تعال تعال انت، تعال وقف، ايش قاعد عم بتشلف؟ كيفك؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ الحمد لله. من وين انت؟ من لطامنة. ايش عم تشتغل يا زلمة؟ انت اللي عم بتشيلها اثقل منك، ايش قاعد عم تشتغل؟ عم اشتغل بالحديد. ليش شلفتها هيك لهي رعبتنا يا زلمة؟ اسمه عم اشتغل اسمه عشان طالع حق لقمة الخبز لاهلي. انت اللي بتطالع حق لقمة الخبز لاهلك؟ ايه. المصريات اللي بتطالعهم من هون بتروح تعطيهم لاهلك؟ ايه. الله يعطيك الف عافية، انت بتعرف انك بطل؟ إيه؟ بتعرف سوبرمان؟ إيه؟ هذا اللي بيطير؟ إيه؟ انت اقوى منه. والله، لانه انت بتشتغل بالحديد من الصبح للمساء وبتاخذ المصاري وبتروح تعطيهم لاهلك مشان ما يحتاجوا حدا، ما هيك؟ نعم. طيب خيو، سؤال وجواب. نعم. اذا عرفت تجاوب ربحناك. نعم. ما عرفت تجاوب خسرناك. نعم. تمام؟ هي المادة اللي انت عم تشتغل فيها ايش اسمها؟ الحديد. برافو عليك، الجائزة الأولى. سؤالنا الثاني بيقول خيو، في شيء بيحكي بدون تم وبيسمع بدون صوت. التليفون. برافو عليك. تفضل يا قلبي، هدول إلك مصروفك، تمام؟ واعطينا 20 ثانية. وهي إلك، هي مصروف خاص فيك، هي بتعطيها لأهلك وهي إلك. شلونك يا بطل؟ والله الحمد لله. شو أخبارك؟ والله طمنا عنك، إن شاء الله بخير. تمام. من وين أنت؟ فتول هيك والله شوي. إيه، من وين أنت؟ من ضيعة الخوير. الخوير. إيه. ما شاء الله، أبوك شو بيشتغل؟ أبوي مات، متوفي. أبوك متوفي، الله يرحمه. من كم سنة توفى؟ من شي 4 أشهر. شلون توفى؟ إصابته جلطة. الله يرحمه ويجعل مثواه الجنة يا رب. كم أخ أنتو؟ ها؟ كم أخ شاب عندك؟ احنا 4. 4 شباب بيشتغلوا كلياتهم؟ لا لا، ما نشتغل غير أنا وأخوي. وين ساكنين؟ ساكنين بضيعة كفر يحمول. كفر يحمون. الله يعطيك العافية. كم شخص ساكنين بمخيم ببيت؟ وين ساكنين؟ بخيمة. بخيمة؟ ايه بيه. الله خيو، سؤال واحد تربح جائزتين فورا بسرعة. طيب سؤالنا بيقول في شيء بيسمع بدون إذن وبيحكي بدون ثم. الهاتف. الهاتف، برافو عليك. تفضل يا غالي، الله يعطيك ألف عافية، إن شاء الله نشوفك بأعلى المراتب. يلا دير بالك على حالك.